السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. الدرس ديال اليوم ان شاء الله بحول الله هو بخصوص لي ستركتور دو لونتربريز. هاد لو شابيتر اللي كنلقاوه في الموديل لونفيرونمون دو لونتربريز اللي كيقراوه لي ستاجيير دو لا بروميير اني، que ce soit TSGE ou la TCE, donc pratiquement toutes les filières. Donc في الدرس ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على هاد الاسئله. دونك السؤال الاول اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه pourquoi il faut avoir une structure. السؤال الثاني اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه quels sont les déterminants du choix d'une structure. Et finalement on va essayer de répondre à cette question, quelles sont les principales structures de l'entreprise. طبعا هذا الدرس هو راه استمراريه للدروس السابقه اللي ديجا طرحناها يعني سابقا، اللي ممكن انكم تلقاو الفيديوهات ديالها في القناه ديالنا. كوم on va faire un petit rappel. دونك لحد الان تقريبا يعني شفنا ثلاثه ديال لي شابيتر. لو بروميير شابيتر كان بخصوص لو كونسيبت لي فيناليتي دو لونتربريز، اللي من خلاله حاولنا اننا نديرو نعطيو اون ديفينيسيون ا لونتربريز ونحاولوا نفهموا هاد l'entreprise selon les deux approches, que ce soit l'approche traditionnelle ou bien l'approche systémique. Et bien évidemment, de répondre à la question, quelles sont les finalités de l'entreprise. Le deuxième chapitre, حاولنا أننا نجاوبوا على السؤال quel est le rôle de l'entreprise dans la société. شنو هو الدور ديال الشركات في المجتمع. والشابيتر numéro 3 حاولنا أننا نجاوبوا على يعني المسألة ديال la classification des entreprises. Pourquoi on a besoin de classifier les entreprises et quels sont les différents critères à utiliser pour pouvoir classifier les entreprises. Donc le vidéo ديال اليوم كما قلت غادي ندوزو واحد la thématique اللي هي très très importante, à savoir les structures de l'entreprise. En fait هنا ملي كنقولوا la structure de l'entreprise ولا البنية ديال الشركة، طبعا ملي كيكون شخص واحد كيشتغل بوحديته في هذه المساله ديال لا ستركتور ما مطروحاش، لانه فينالمون هو كيدير يعني جميع الاشياء اللي خصو انه يديرها. مي ملي كنكونوا يعني كنشتغلوا في اطار واحد المجموعه ديال الناس، كو سوا في اطار جمعيه ولا في اطار شركه ولا في اي اطار، يعني فيما يكون عندنا واحد المجموعه ديال الناس فاحنا محتاجين واحد لا ستركتور، واحد البنيه اللي من خلالها غادي نحاولوا اننا نديروا ce qu'on appelle la définition et la répartition des tâches. يعني خلال داك البنيه غادي غادي نحاولوا اننا نقولوا بان كل شخص في هاد البنيه ولا في هاد لا ستركتور هاد الدور ديالو شنو خصو يدير. يعني اون فا ديفينير لي تاش، وبهاد الطريقه هذه كتكون يعني التحديد ديال المسؤوليات كيكون واضح. داكوغ، ما كيكونش عندنا مشكل في التحديد ديال المسؤوليات، وكل شخص كيكون عارف شنو مطالب، يعني باش مطالب وشنو خصو يدير داخل هاد المجموعه. La structure également, il permet de décrire la manière dont le pouvoir est exercé. يعني بحال مثلا غادي نعطيو ليكزامبل ديال داك الباخره، يعني عندها واحد القبطان، فالقبطان هو الوحيد ولا يعني اللي هو الشخص الوحيد اللي في ذاك الباخره اللي عنده داك السلطه ديال الامر. علاش؟ لان كاملين بينا يعني كنقول بان باخره كيسوقوها جوج ديال الناس ما يمكنلاش انها تمشى ولا توصل لهدف فين خصها توصل. لا ميم شوز بالنسبه للشركه. يعني من خلال هذه البنيه احنا كنعبروا على هذه المساله هذه، وكنقولوا بان الشخص الفلاني هو اللي مكلف مثلا بالتسيير ديال سيرفيس تيل سيرفيس ولا تيل فونكسيون، هو اللي مسؤول على ان ذاك لا فونكسيون غادي يعني تشتغل بواحد الطريقه اللي هي efficace et efficiente. دونك هنا هاد البنيه هي اللي كتسمح لنا اننا نديروا هاد المسائل هذوما كاملين. Troisièmement, donc la structure de l'entreprise permet de coordonner la relation entre les éléments du système. Donc si vous vous rappelez bien, au niveau de l'approche systémique, donc on a défini l'entreprise comme étant un système. Donc on a bien le système, c'est l'interaction d'un ensemble d'éléments. وهاد l'interaction ça تكون يعني بواحد الطريقه اللي هي coordonnée, efficace, efficiente, finalisée, etc. Donc la structure de l'entreprise
il permet de coordonner donc la relation entre les éléments, les différents éléments du système. هنا قبل ما ندوزو les principaux facteurs de choix d'une structure كيتطرح عندنا المفهوم ديال l'organigramme. والorganigramme ولا الهيكله هي داك الرسم اللي غادي نرسمو به هاد لا structure comment elle est. D'accord? Donc on va voir les différentes structures ou les différents organigrammes على حسب كل structure. Donc les principaux facteurs de choix d'une structure. السؤال الثاني اللي كنا طرحناه هو مثلا اذا احنا عارفين بان كاينين واحد المجموعه ديال لي ستركتور كاينين ستركتور hiérarchique fonctionnel hiérarchico-fonctionnel matriciel divisionnel il y a plusieurs types de structures. donc هنا السؤال الثاني هو شنو هما لي فاكتور اللي غادي يدفعونا احنا داخل واحد الشركه معينه اننا نختاروا تيل ستركتور ولا تيل ستركتور. علاش غادي نختاروا لا ستركتور هيرارشيك وما غاديش نختاروا لا ستركتور فونكسيونيل؟ ولا علاش غادي نختاروا لا ستركتور فونكسيونيل وغادي نحاولوا اننا نتغاضوا على la structure hiérarchique. Donc هنا شنو هما لي فاكتور qui poussent en fait les entreprises à choisir une telle ou une telle structure. Le premier facteur عندنا la taille. طبعا هنا كنهضروا على لا تاي دو لونتربريز. دونك ملي كنقولوا لا تاي فحنا كنقولوا هاد لونتربريز واش لونتربريز il s'agit ici d'une petite entreprise ou d'une moyenne entreprise ou d'une grande entreprise. On a déjà شفنا في chapitre numéro 3 la classification des entreprises had le critère de dimension. Donc إذا كانت عندنا une grande entreprise شنو structure غادي نختاروا؟ واش hiérarchique ولا fonctionnel ولا matriciel. ولا إذا كانت عندنا une petite entreprise شنو structure غادي نختاروا؟ Donc le premier critère qui va être décisif pour choisir une telle ou une telle structure, c'est la taille de l'entreprise. Pour une petite entreprise, يمكن نختاروا une structure اللي هي hiérarchique. Par exemple, علاش hiérarchique, on va voir يعني par la suite la première structure. علاش هاد la structure hiérarchique, elle est plus adaptée les petites entreprises, ماشي adaptée les grandes entreprises. Donc هذا le premier critère. Le deuxième critère, c'est la technologie. Donc, actuellement, يعني غالبا هذه المسألة ديال لي ستركتور ملي طرحت فما كانش كاين هاد يعني هاد تقنيات التواصل ولا تقنيات التواصل ما كانوش واصلين لهاد الدرجة ديال التطور اللي هما فيها دابا. دونك وداروا هاد لا كما قلنا السبب علاش كنديروا لا ستركتور سي بور كوردوني باش ننسقوا بين لي ديفيرونس éléments du système de l'entreprise. Donc actuellement, la technologie impacte le choix de la structure ou de structure pour une telle ou pour une entreprise. La technologie est un critère également décisif dans le choix de la structure. Troisièmement, dans l'environnement. Bien évidemment, donc إذا خدينا مثلا l'environnement économique marocain وقارناه مع l'environnement économique américain ou canadien ou tunisien ou français. Donc هنا غادي نلقاو كاينين واحد المجموعه ديال الاختلافات بين هاد لي زونفيرونمون والانفيرونمون ايكونوميك عنده واحد لامباكت على لونتربريز. ان بعض المرات داك الشركه باش تكون اكثر تنافسيه فهي محتاجه انها تاخذ لي ميم ستركتور ولا تشتغل سولون لي ميم ستركتور اللي كاينين عند لي كونكورون. يعني ما يمكنناش نجيبوا واحد لا ستركتور اللي تقدر بالنسبه لنا انها تشكل واحد العائق لا كومبيتيتيفيتي بارابور لي كونكورون. فينالمون عندنا le quatrième critère de choix de la structure عندنا la formation des dirigeants. التكوين ديال المسيرين. يعني غالبا اذا كان عندنا واحد المسير اللي درس مثلا في المدرسه الفرنسيه باغ اكزومبل غادي يحاول انه يفرض ولا يطرح واحد لا ستركتور اللي مجا من هذه المدرسه هذه. بينما اذا كان عندنا واحد المسير ماجي من المدرسه مثلا الامريكيه ولا الانجليزيه فهو غادي يحاول ما امكن انه يجيب داك الثقافه وينشرها في الشركه اللي كيسيرها. دونك عندنا 4 ديال لي كريتير بور شوازير اون ستركتور. عندنا لو بروميير كريتير اللي كنسميوه لا تاي.
Le deuxième critère, la technologie. Troisième critère, l'environnement. Et quatrième critère, la formation des dirigeants. Maintenant, donc la troisième question que nous avons posée, quelles sont les principales structures? Pour cette vidéo, on va voir une seule structure, à savoir la structure hiérarchique. Mais il y a d'autres structures qu'on va traiter, Inch'Allah bihawlillah, par la suite, dans les autres vidéos. Donc, عندنا premièrement, كما قلت, une structure اللي كنسميوها une structure hiérarchique. عندنا une structure fonctionnelle. عندنا une structure staff and line ولا hiérarchico-fonctionnelle. وعندنا une structure اللي كنسميوها la structure matricielle. وكاينه la structure divisionnelle. وكاينين d'autres type de structure, mais هادوما بالنسبه لي ستاجير ديال التكوين المهني هادوما لي برينسيبال ستركتور اللي كتقراوهم اللي خصكم تكونوا عارفينهم. دونك كنهضروا على ستركتور هيرارشيك فونكسيونيل ستاف اند لاين ماتريسيال اي ديفيزيونيل. دونك كما قلت لكم حنا بالنسبه لينا في هذا الفيديو غادي نحاولوا اننا نشتغلوا غير على لا بروميير ستركتور ا سافوار لا ستركتور هيرارشيك. الوغ ملي كنقولوا لا ستركتور هيرارشيك الشكل ديالها ولا لورغانيغرام دو سيت ستركتور داير بحال هذا الشكل. دونك يعني عندنا بحال واحد الشكل اللي هو هرمي كنلقاو لو ديريكتور باغ اكزومبل جينيرال وتحت منه عندنا دي ديبارتمون ولا دي سيرفيس بحال مثلا سيرفيس ادمنستراتيف سيرفيس تكنيك وسيرفيس كوميرسيال وكل سيرفيس حتى هو متكون باغ اكزومبل عندنا الكونطابل هنا عندنا نلقاو باغ اكزومبل ايد كونطابل هنا عندنا باغ اكزومبل كوميرسيال فوندور واحد فوندور جوج ايتترا. دونك هذا لورغانيغرام اللي الشكل ديال لورغانيغرام اللي من خلاله كنعبروا على لا ستركتور هيرارشيك. هاد لا ستركتور هيرارشيك شنو هما لي فوندمون ديالها شنو هما لي باز ولا شنو هما القواعد ديال هاد لا ستركتور هيرارشيك باش نقولوا بان الشركه الفلانيه راها كتشتغل بهاد لا ستركتور هيرارشيك. شنو هما القواعد اللي خصها تحترمهم في هاد لا ستركتور هيرارشيك باسكو واحد الملاحظه مهمه بزاف هو ان يسيفي با اننا نرسموا واحد لورغانيغرام ونعلقوه في الباب ديال الشركه ولا يكون عندنا في المانيول بروسيدور ولا جو سي با كوا باش نقولوا بان عندنا اون ستركتور هيرارشيك. ملي كنقولوا اون ستركتور هيرارشيك راه كاينين واحد المجموعه ديال القواعد اللي خصنا نحترموهم كاينين دي ريغل دي فوندمون كيل فو ريسبكتي بور بوفوار دير كو نوز افون اون ستركتور هيرارشيك. دونك لي فوندمون دو سيت ستركتور premier fondement عندنا ce qu'on appelle l'unité de commandement. Alors, باش نبين لكم l'unité de commandement, par exemple, حنا في هذا l'organigramme ديالنا هذه c'est une unité de commandement. شكون هو le commandant? Donc عندنا responsable administratif وتحت منه peut-être عندنا 2 ولا 3 donc par exemple هنايا aide comptable. Donc هذه c'est une unité de commandement. Donc la structure hiérarchique كنأمنوا بهذه المسألة هذه. Donc l'unité de commandement. بالنسبة للديريكتور جينيرال donc c'est une unité de commandement. D'accord? Mais هاد l'unité de commandement راها محصوره hiérarchiquement parlant غير هاد لو نيفو هذا. دونك الديريكتور جينيرال كيتواصل غير مع الريسبونسابل ادمنستراتيف ومع التكنيك ومع الكوميرسيال. الادمنستراتيف دوره عنده l'unité de commandement ديالو دونك كيتواصل هو مع الكونطابل ولا مع l'aide comptable et ainsi de suite. Donc كاين هذا le principe de l'unité de commandement. Donc اذا جا الديريكتور جينيرال دوز لوردر ديريكتومون للفوندور ما عندها حتى شي معنى وما يمكن ما نبقاوش داك الساعات في اطار ديال لا ستركتور هيرارشيك. دونك il faut respecter هذا le premier fondement اللي هو اللي كنسميوه l'unité de commandement. Deuxième fondement, la délégation de l'autorité. Donc طبعا ملي كنقولوا l'unité de commandement كاين deuxième principe la délégation de l'autorité. Donc le directeur général indirectement علاش ما كيخصوش يتواصل مع الكونطابل ديريكتومون باسكو indirectement راه ديليغا عطى quelques autorités ولا البوفوار ديالو الريسبونسابل ادمنستراتيف. دونك الريسبونسابل ادمنستراتيف هو اللي خصو يعني يسير ولا يعطي الاوامر للكونطابل ولا ليد كونطابل. Troisième fondement عندنا لو برينسيپ دو لا ريسبونسابيلتي. طبعا دونك هنا مادام كاينه ديليغاسيون يعني كنعطيو واحد لو بوفوار واحد السلطه فكاين المفهوم ديال لا ريسبونسابيلتي المسؤوليه. دونك هاد لادمينستراتيف راه ريسبونسابل على هاد لو كونطابل و ريسبونسابل على باغ اكزومبل اذا كان عندنا هنايا ايد كونطابل il est responsable ou le comptable اذا le responsable administratif عطالو des pouvoirs انه يمارسهم
Par exemple, l'administratif خدا congé عطى le comptable أنه يمارس quelques pouvoirs يمارسهم. فهذا le comptable il est responsable على المسائل اللي دارها و le responsable administratif il est responsable على هاد la délégation, de l'action de délégation de pouvoir. Donc هنا كنهضروا على ثلاثه ديال les fondements. عندنا l'unité de commandement, عندنا la délégation de l'autorité وعندنا le principe de la responsabilité. Donc خصنا يكون عندنا ثلاثه ديال les fondements pour pouvoir dire بان هاد la structure c'est une structure اللي هي hiérarchique. Cette structure pose des problèmes. عندها des avantages وعندها des inconvénients. Donc, إذا كما باقيين عاقلين يطرحنا السؤال quels sont les critères de choix d'une structure par exemple. فقلنا بأن الشركة une petite entreprise يمكن لها تاخذ هاد la structure hiérarchique ولكن une grande entreprise la structure hiérarchique بالنسبة ليها c'est une structure qui n'est pas vraiment adaptée. Et on va voir pourquoi. Tout d'abord, on va commencer par les avantages de la structure hiérarchique. عندنا c'est une structure اللي كنقولوا عليها simple, facile à mettre en place. C'est une structure اللي هي بديهية. يعني عندنا واحد المجموعة مثلا ديال الناس اللي كيشتغلوا في إطار جمعية، فبالضرورة داك الرئيس ديال الجمعية ولا داك الكاتب العام ولا هذا كيمارس واحد النوع ديال لو بوفوار، السلطة على الناس لي زوتر ممبر ديال الجمعيه، ولكن في واحد الاطار ديال داك القانون التنظيمي اللي كينظم داك الجمعيه. لا ميم شوز بالنسبه للشركه، غير الفرق هنا بين جمعيه وشركه ان الشركه كنلقاو غالبا يعني هنايا داك لو ديريكتور جينيرال ولا داك لو جيرون ديال لونتربريز هو اللي كيملك داك الشركه. دونك ملي كيكون كيملك داك الشركه هو كيسير كذلك داك الشركه. دونك بديهيا غادي ياخذ اون ستركتور اللي هي هيرارشيك، سورتو اذا كانت عندنا اون بيتيت انتربريز. دونك مهم هذه المساله اذا كانت عندنا اون بيتيت انتربريز. علاش؟ لان سي اون ستركتور كما قلت لكم بديهيه، سامبل، très facile à mettre en place. C'est une structure qui favorise la communication entre les différents sous-systèmes. إذا كما كل unité de commandement، فمثلا الريسبونسابل ادمنستراتيف راه قريب من الكونطابل ايد كونطابل، الريسبونسابل ديال لي زيد مثلا تكنيك مع البيرو دي زيتود ولا الريسبونسابل دي زيتود. دونك هنا كاين هاد لي زونيتي دو كوموندمون بين داخل في وسطهم كاينه واحد لا كومونيكاسيون، كتكون واحد لا كومونيكاسيون اللي هي très favorable. Troisièmement, la structure ou l'autorité et la compétence sont bien définies. Donc, responsable administratif, automatiquement, ceux qui ont la comptabilité, la fiscalité, je suis de l'administration. Il y a qu'un responsable administratif et financier, c'est la finance. Donc, il y a un connaisseur في هذا المجال هو اللي غادي نعينوه على داك لو ديبارتمون. Mais هاد لو بوين اللي هنا بوزيتيف في لونيتي دو كوموندمون ولا في لي سو سيستيم، راه سي ان بوين حنا غادي نشوفوه نيجاتيف بالنسبه للشركه كامله. بالنسبه لي زانكونفينيون كما كتلاحظوا معايا، اذا كان هنايا قلنا بان هاد لا ستركتور و لوتوريتي لا كومبيتونس سون بيان ديفيني بالنسبه لي سو سيستيم، au niveau global cela pose problème. يعني صعيب اننا نلقاو ان ديريكتور جينيرال qui maîtrise tout ولا qui est compétent dans tous les domaines. دونك لا اذا جينا هنا نعاودوا نرسموا الاورغانيغرام، ما لا ستركتور هيرارشيك غالبا دايره يعني بحال هاد الشكل. بالنسبه لهاد لونيتي دو كوموندمون هادي باغ اكزومبل، هاد لو ريسبونسابل ولا هاد لو سو سيستيم، هاد لونيتي دو كوموندمون ولا هاد لو سو سيستيم، هاد لو ريسبونسابل غادي نلقاوه كاليفيي كومبيتون، مي لو ديريكتور جينيرال صعيب انه يكون كومبيتون في هاد المجال ويكون كومبيتون في هاد المجال. واذا كان عندنا ان اوتر ديبارتمون هو غادي يكون فيه كومبيتون. دونك ceci va poser un problème. المشكل الثاني اللي عندنا لو ريسك دو لا ديفورماسيون دي زوردر. طبعا حاليا هذه المساله ما مطروحاش بزاف، ممكن قبل وي مي كنقولوا ديفورماسيون دي زوردر يعني الديريكتور جينيرال مي غادي يدوز المعلومه لهاد الريسبونسابل، هاد الريسبونسابل بدورو خصو يدوز داك الامر لي سوبوردوني. دونك هنا هاد المساله هذه ممكن يكون عندنا في واحد ديفورماسيون ديال لي زوردر. مي اكطويلمون يعني مع لي ايشونج باغ لي ايميل، les outils technologiques qu'on dispose, ce problème ne se pose pas. وعندنا troisième inconvénient, le responsable est submergé de tâches. Oui, le directeur général بحكم انه على رأس الهرم
فغادي يكون سوبميرجي دو تاش لانه كي سوبرفيزي هاد لي ديبارتمون هادوما كاملين وهاد لي ديبارتمون تاهما بدورهم كي سوبرفيزيو دوطخ سيرفيس ودوك لي سيرفيس تاهما كي سوبرفيزيو دوطخ بيرسون هاد لا ريمونتي دانفورماسيون ولا ديال لي رابور ايتترا هاد لو ريسبونسابل او لو ديريكتور جينيرال va se retrouver submergé de tâches. دونك هذا فيما يخص لا ستركتور هيرارشيك. في لي فيديو اللي غادي نطرحهم من بعد ان شاء الله بحول الله غادي نشوف فيهم لي زوتر تيب دو ستركتور. دونك خلال هذا الفيديو حاولنا اننا نجاوبوا على ثلاثه ديال الاسئله. pourquoi il faut avoir une structure à l'entreprise, quels sont les déterminants du choix d'une structure ou quelles sont les principales structures de l'entreprise. Donc من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله نتمنى نلقاكم الف خير. اذا كانت عندكم شي حاجه ما واضحاش شي سؤال شي تساؤل بامكانكم انكم تكتبوه في لي كومونتير راه غادي نجاوبكم عليه ان شاء الله بحول الله. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو بزاف ونتمنى نلقاكم بالف خير من هنا الفيديو القادم ان شاء الله بحول الله.